كل عيد أضحى نديروا هذه المبادرة، تزيين قرية، طلاء الأرصفة، طلاء الطريق، علق لافتات بيئية، المهم مشروع بيئي 100%. كتبنا في البلاكات باللي كل واحد يوعي روحه وينظف روحه، ما في هاد الكباش ومنا الناس راهي توعي روحها وتشوف البلايك وتلم الفضلات، تلم الاوساخ تاعها وتطيشها للاماكن المخصصة باه نخليو هاد القرية نظيفة.